السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما عندناش شي قوام بزاف، عندنا طاس ديدو ها هو. عندنا هادي سميتها طويسه، هي طويسه غنحطوها فوق هذا. انا ما عنديش السكوتش، ما عنديش باش نلصقها، نلصقها بواحد الميكا، غندير لها هكا. قديتها بهاد الطريقة وحزمتها بهاد الشريويطه. وعندنا السيمه ها هي درتها هنايا باش نفزق دوك الخرقات. وعندي هاد المربعات، عندي هذا واحد، هذا جوج، عندي 3 و4 و5. عندي تقيطعات راكم عاد تشوفوهم معايا كاملين. وعندي الماء ديالي نخلط ونرجع معاكم. ها انتم الاخوات راه كاين تيبقاو يوريوكم كيفاش ديروا الفاز وما كيشرحوا لكمش مزيان. غادي نزيدوا هاد السيمه، ماشي سيمة رملة، خليت منها شوية زدت معاها باش تجي ديك السمك ديالها يجي مزيان. نزيد شوية الماء وكنخلط. كلشي عندنا في الدار، عندنا السيمه في الدار، ولا ما عندكش خرجي لعند ال droguerie راه عنده شحال ما بغيتي، كيلو 2 كيلو 3 كيلو اللي عندك. عندنا ماعون مخسر ما كنديرو به حتى حاجة، وعندنا المعلق ديال اللي كنحطو بها الحريره. المهم انا درتو على هذا الشكل هكا، كي الحريره النيت ها هو داير كي شكل الحريره. ما عنديش ليغات، غادي ندير ليغات صناعيين. ها انتم الاخوات تنفزقوا دوك الشريطات اللي قطعناهم مربعا على شكل مربع، تنقطعوهم على شكل مربعات. ها انتم كتشوفوا، ها حنا فزقناهم وكنحطوا هنا كنجمعوهم، نكملهم بربعه به كاع الشريطات اللي عندي كاملين غنكملهم ونرجع معاكم. ها انتم كنفزقهم بالسيمه اللي خلطنا. زدنا ميكا بحال هكا بهاد الطريقة باش من نبغيو نحيدو داك سميتو ديالنا دغيا تحيد لينا هذاك الشيء اللي لتحت، داك طاروت نيدو وهاد الطويصه اللي حاطينها تقاد لينا القوية. دابا ها هي غنديروا لها هكا وقادو هاد القنيتات هكا هاك، شفتوا. وغنزيدو الجناح الاخر، وهاد الجناح غنحطوه هنا، هذا جينا هنا، هذا يجينا هنا، هاد القنيت غيجينا هنا. كنبقاو ندير لهم بحال ما ولكن تنسال. عندنا هذا المربع الثالث، هذا الثالث باش جينا هذيك فيها السمك. المهم هي راها فازة، ولكن انا ما بغيتش نقولها نخليها مفاجاة، ولكن بزاف الناس اللي داروا بحال هاك. انا كنهضر، كاين اللي كيدير عيب السكات، كيدير بنادم تيفهم السكات، خص الواحد يدير ويهضر. وكنتبعوا هادو كنجبدوهم صافي، ما بقاوش، بقاو الطريفات صغيورين، واحد مربع حتى هما كنطليوهم مزيان، حتى هما كناخذوا لهم هكا. المهم عاد غادي نعدل هذا الشيء، لحقاش دابا هي كنحط. عندنا واحد المربع اخر وكنطليه حتى هو مزيان، وكنحطوا هاد القنيت هنا باش داكشي كيتخالف لينا وكيعطينا واحد الديكور غزال. المهم انا نرجع معاكم على ما نعدل هادشي، غندوزو بالتنيات. خليكم معايا حتى الاخر. نقاد من هنا حيت ما قاديتش. هاني كنقاد من هنا، كندير له بحال ال blé باش من يبس يعطينا واحد الديكور فن، حيت كاين اللي كيبقى غير يصور وما كيهضرش. هاني رجعت معكم من هنا. انا في الاخر شنو درت؟ هانتوما هاد نحيدو هادي ما بقاتش عندنا بها الغرض. هذا هو الجناح التحتاني، ها هو هذا الجناح اللي تيجي هنا، وهذا جنيح هنا، وهذا جنيح هنا. المهم كلها بالجوانح نتاعها. المهم هي حتى تيبس حتى تعطي داك الديكور اللي بغينا حنا. المهم حيدت ليه وغادي نغسل يديا وما تخاوت. من بعد ما سالا ونشف معانا غنجبدو هادي، ها هي تجبدت في داك القويع نتاعها اللي كنت دايرة من التحت، هو هذا اللي درتو. ايوا سيدي، اشنو بقى لنا دابا؟ ها هو الفازة نتاعنا واجدة. شنو غندير لها؟ غنولي نفزق، غنولي ندير سميتو القبص وغنعاودها باش تشد مزيان. ماشي القبص، السيمه. غادي نعاودها من هنا، من الداخل، من هنا باش تشد راسها. نبقى نعاودها من هنا، من هنا، من هنا، كتشد واحد السمك وتيبس مزيان. غنثقبها من الداخل باش ما ندير فيها الترابات تبقى يسيل داك الماء. نعاود نضربها بالصباغه وغتكون ان شاء الله. وخليكم معايا الاخير باش الفيديو ان شاء الله ما نحرقوش المراحل. نسيت الاخوات ما قلت لكمش واحد الحاجة مهمة، ملي تبدا تيبس معاكم بداو ترشوها بالماء، ماشي بخاخ، رشوها بالماء باش ما تتشققش. المهم خليكم معايا الاخير الفيديو ان شاء الله تفهموا الطريقة كاملة. هاد المعلومة ما عرفت قلتها لكم ما قلتها لكمش. غادي نخلط السيمه وغادي نهز بالشيته ونبقى هكا ندهنها، هكا ندهنها ندهنها ندهنها، كتشد داك السمك اللي هو بغينا. احنا رجعنا من بعد ما كملنا الفازة نتاعنا، وهي خرجت بهذا الشكل. ها هو راها تقبتها من التحت بالعاني باش ندير لها. هذا راه ماشي هو الغرس اللي غندير فيها، هاد الوردعي حطيته ديكور وصافي. ما عنديش باش غادي ندير لها الصباغه، حيت الصباغه كتكلف بزاف. درت لها غير القبص من الفوق، هادي من التحت سيمة ومن الفوق جيرتها غير بالقبص. والمهم لا دارت الحركة نشري لها الصباغه ونصبغها، ردها بشي لوين يكون زويون. وهذه هي كان المهم كنت شريت لها الصباغه، ولكن ماشي هي ديك الصباغه اللي كتخلي اللمعان وكلشي. المهم ها هي هذه وليت كنصايب داكشي ديال هادي. هادو درناهم على حساب الشميعه، تحط الشميعه لداخل وكتخرج داك الضو من دوك التقيبات، ولكن انا زينتها بهاد الوريده. وتا هادي راهي درت لها هاد الورد، راه غندير فيها الغرس، غندير فيها شي شجرة ان شاء الله، وطلعت بهذا الشكل الرائع. المهم الاخوات ملي كديروا ديك الشرويطه كتفزقوها في السيمه وكتنشروها على شي حاجة من الفوق، ما تنساوش توليو تعاودوا لها ملي بحرا كيتساليو معاها غادي تعاودوا تصبغوها هكا بشي شيته بسميتها بالسيمه. ومن بعد وهي باقا وتبات ليلة بحال دابا درتيها مثلا مع 12 تبقى حتى الغد ليه في 12، وتسقيوها بالماء، ترشوها بالماء باش ما تمشكش. ومن بعد تزيدوا لها السيمه، ماشي تخليوها غير منها لديك السيمه الاولى ولا الثانية، تزيدوا لها السيمه من الداخل وتزيدوا لها السيمه على من برا، ومن اللي تيبس تبقاو ترشوها بالماء باش ما ديرش، باش ما تفلق لكم السيمه. ترشوها بالماء باش تتولي صلبه، كتولي بهذه الطريقة ها صحيحه، ويديا كيضروني من كنضرب فيها. دابا هذه صحيحه ما نخافوش عليها، واخا نحطوا فيها الشجرة، واخا نحطوا اللي حطيناه ما نخافوش. وهانتوما الاخوات، هادشي راه غير زعامه، غير زعمو، راه غير زعامه، هادشي راه ماشي تقولي لا. قائلا نقول لكم مع السلامه والى الملتقى والى فيديو اخر ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع.